جربت انط الحبل لمده اسبوعين واللي حصل غير حياتي حرفيا. اول كام يوم كنت بنهج من اول 30 ثانيه وما بقدرش اكمل 30 عده. بعد اسبوعين 1000 عده بالنسبه لي وبقى ولا حاجه، وكمان اتطورت في تمارين الحديد عشان تنفسي بقى احسن. دراسه اتعملت سنه 2019 قارنوا الناس اللي بينطوا الحبل كل يوم لمده 10 دقائق قدام الناس اللي بيجروا كل يوم لمده 30 دقيقه. لو الناس اللي بينطوا الحبل 10 دقائق بس اتطوروا اكنهم بيجروا 30 دقيقه كل يوم. الكارديو ريسبيراتوري انديورنس اللي هي كفاءه القلب والرئه اتحسنوا جدا. مودي وتركيزي اتظبطوا بشكل غريب، ودي مش صدفه. دراسه سنه 2019 على تمارين النط المنتظمه، نط الحبل يعني، اكدت ان هو رفع البي دي ان اف بنسبه من 15 ل 20%. ده بروتين مسؤول عن نمو خلايا جديده في المخ وتحسين المزاج والتركيز. نومي اتظبط لاول مره من شهور وبقيت بنام بعمق. ان في دراسه اثبتت ان هو بيقلل الكورتيزول اللي هو هرمون التوتر بنسبه 25%، وبتحسن جوده النوم بعد اسبوعين بس. جسمي شكله اتحسن. في دراسه سنه 2018 اكدت ان نط الحبل تقريبا بيشغل 80% من العضلات الاساسيه وبيزود معدل الحرق 10 سعرات في الدقيقه الواحده في المتوسط. خامس حاجه، راحتي النفسيه زادت جدا، ودي مش صدفه، لان في دراسه سنه 2019 لقت ان هو بيقلل اعراض القلق بنسبه 40%، وده عن طريق افراز السيروتونين، بس طبعا لازم يكون بشكل منتظم على الاقل 3 مرات في الاسبوع. دخلوا نط الحبل في الروتين، نطوا على اطراف الصوابع مش على الرجل كلها. لو عندكم اي مشاكل في الركبه استشيروا الدكتور الاول. حاولوا تنطوا في الجيم او في اي حاجه تكون الارض بتاعتها مش قويه او مش خرسانه زي ما انا قلت كده، لان ده ممكن يعمل مشاكل في الركبه لو انتوا الركبه عندكم مش متاهله. في الكومنتات لو جربتوا تنطوا الحبل وغير حياتكم زي ما عمل معايا.